استاذه ميري، عايزه اتكلم مع حضرتك دلوقتي بقى عن الاجهزه الكهربائيه. ايه برضو منها الاساسي وايه منها الغير اساسي؟ يعني في ست تقول لك انا ما ادخلش الا بالديش ووشر، ماليش دعوه ولا اتجوز ديش ووشر تبقى قبلي في البيت. الميكروويف مش عارف يبقى ايه، التكييفات في الاوض كلها. انت رايك ايه في الكلام ده؟ بصي هقول لحضرتك حاجه. المستوى اللي احنا بنتكلم عنه او الناس اللي هم بيكونوا غارمات او بيكونوا ناس محدودي الدخل، هو مش هيبقى هدفها كده. هو هيبقى هدفها مش غسالة الاطباق. بتكلم على كل الناس. لكل الناس طبعا. لا وهي هتقدر تجيب خلاص هتجيب، لكن انت مش هيقدروا يجيبوا، لا ما يجيبوش. يعني اعتقد ان هو بيكون التكييف، ثمن التكييف الواحد دلوقتي بقى ارقام رهيبه جدا. صح. فانا بنصح كل انت مثلا من ثانوي ابتدي مثلا جيبي البطاطين بس بالمعقول، الملايات، الفوط، بحيث ان انت وقت الجواز علشان ما يبقاش عبء عليكي ده وده وده، يبقى انت ساعتها يكون عليكي مثلا غساله، هيبقى يدوبك كفايه قوي. طب والبطاطين الحاجات دي ملهاش موضه؟ البنت تقول لها لا الحاجات دي قديمه، ده انت جايباها بقالك 5 سنين ولا 9 سنين. لا لا لا، هي في حاجات لما نجيبها جوده كويسه وعدد قليل ما فيهاش موضه. عادي ما فيهاش موضه طبعا. لا وبعدين اشيك حاجه مثلا ان انا هجيب الفوط كلها لون واحد. هي مش الالوان الكتير دي، مش هي دي الرقي يعني. فبالتالي مش مشكله. لكن انا دلوقتي الاجهزه طبعا في بنات بتضغط ان انا مثلا اجيب اير فراير، ان انا مثلا هجيب عجان، ان انا اجيب مايكرويف. الحاجات دي كلها ممكن يجيبوها بعد كده. الفود بروسيسور ده كله الفود بروسيسور مثلا ده قصه ثانيه ده. وطبعا لازم هاند بلندر، لان دلوقتي بقى اسهل حاجه الهاند بلندر. فانت بقى عندك حاجات كتير لا ممكن تجيبيها بعد كده. ليه لا؟ مفيش مشكله. لكن انا ما اضغطش على اهلي. لكن بقى الاساسي في الاجهزه الكهربائيه اللي طبعا معروف الثلاجه والبوتاجاز. الثلاجه والبوتاجاز. الغساله طبعا في ناس بتقدر تجيبها، في ناس بتجيب غسالتين، واحده اوتوماتيك واحده هاف اوتوماتيك. طبعا انا بقول لها لا، وهي كفايه واحده طبيعي مع الغلا ده، كفايه جدا واحده. طبعا الاير فراير مش اساسيه قوي. صح. الا اذا كانوا رياضيين يعني ومرعوبين على صحتهم للدرجه دي، خلاص مع بعضهم يحوشوا ويجيبوها او يقسطوها هم، ما يضغطوش على اهاليهم. بالظبط. أيوة بالظبط. تاني حاجه كمان ان ممكن الاهل بيشوفوا الاماكن اللي بيبيعوا حاجات بالقسط. ايوه. بدون فوائد على سنه. ده بيسهل جدا عليهم. يعني بيبقى الموضوع اسهل من الجمعيه مثلا. اسهل من ان انا اسحب فلوس، اخلي الفلوس الكاش لحاجه مهمه تانية. صح. وانا هشتري بالفيزا، والفيزا دي انا اقسط بيها الجهاز اللي عليا. دي طبعا بتبقى فكره لطيفه، وبيبقى فيه حاجات كتير جدا دلوقتي بدون فوائد. طب في اجهزه معينه تحبي يعني تدي للناس نصايح فيها، حاجات بتوفر كهرباء، حاجات بتستهلك كهرباء اكتر لا نبعد عنها، حاجات بتبوظ بسرعه، من غير طبعا اسامي اكيد، او يعني او مثلا المستورد ولا المصري؟ يعني مصري. الفتره الحاليه مصري طبعا، لان ما فيش قطع غيار. احنا في الجهاز طبعا المستورد رائع وكل حاجه، بس ما فيش قطع غيار لو حصل له حاجه بسبب العمله. فبالتالي لازم نجيب مصري الفتره دي. تمام. يعني صاحبتي كانت جايبه غساله، كانت جايبه ثلاجه مستورده، لما جت تصلحها ما لقيتش قطع غيار، هم جابوا لها المصري بديل ودفعت فرق. فبالتالي المصري طبعا احسن كتير الفتره دي. كويس قوي. بعد كده طبعا استخدامنا يبقى بالراحه شويه. يعني الهاند بلندر 10 ثواني وتقفلي. ما ينفعش اشغله كتير، انا بوظت 2. انت بتطولي في التشغيل. بالظبط. فالحاجات دي كلها ناخد بالنا منها. طبعا بنشوف بقى الجوده، بنشوف الماركه المصري الكويسه، ده مهم جدا ان احنا ندور على الموضوع. جميل. لكن الاجهزه برضو بالراحه. وعلى فكره في حاجات بتتباع في اول اكس، بتتباع كويسه مستعمله، استعمال كويس نظيف، ما فيش مشكله. ممكن جدا نشتري منها. الكهرباء بيبقى مكتوب عليها، او الحاجات الاجهزه الكهربائيه بيبقى مكتوب عليها ايه وبي وسي ليها علاقه باستهلاك الكهرباء. دلوقتي كل حاجه دلوقتي طلعت انفرتر. الانفرتر اللي هي موفره للكهرباء. موفره. تلاقي التكييفات، هتلاقي الديب فريزر، في ثلاجات، في حاجات كتيره جدا ابتدت تطلع بالموضوع ده. كله انفرتر. بس المهم نسال على المنتج قبل ما نجيبه، دي اهم حاجه.
تمام. دي مهمه جدا يعني. ونشوف الريفيوهات اللي عليه، نبتدي نشوف يعني الوضع بالظبط، الشركه نفسها ايه كمان، والصيانه ما بعد البيع دي اهم. طيب ايه رايك في معارض الفرز الثاني؟ الناس تقدر تثق وتروح وتشتري وما تخافش من الحاجه، انت معاها ولا ضد معارض الفرز الثاني؟ لان اكيد بيبقى تكلفه برضو اقل شويه. معاها جدا وحلوه جدا. انا عايزه اقول لك انا كنت جايبه غساله اطباق وقت ما اتجوزت، وبعدين جبت غساله اطباق ثانيه اللي هي كانت حاجات اللي هي السفارات، بيقال زي الفل، كويسه جدا. يعني دي كانت مستعمله وكويسه جدا يعني، فعلا كويسه، جودتها عاليه، وزي بقى لها تقريبا 10 سنين معايا، فما فيش مشكله يعني. طب معلش سؤال صريح جدا جدا عايزه استاذنك تقولي لي غساله الاطباق مهمه ولا مش مهمه؟ وهل في اول الجواز ولا لما يكون بقى الاسره، يعني لو هتتواجد يبقى من اول الجواز، ولا لما الاسره بقى تكتمل ويبقى نبقى عدد والمواعين كترت والكلام ده؟ بصي هقول لك، انا جبتها اول الجواز كانت صدفه، تمام، وما كانتش كبيره، كانت صغيره، لكن بعد كده لا، مهمه بعد ما الاولاد والعدد بيزيد. لا، لو انت مثلا شغاله بتشتغلي، لو انت تعبانه، لو اي حاجه، لا مهمه. وبعدين فيها كمان حاجه، غساله الاطباق مهمه جدا، ان هي بتطلع لك الحاجه ما فيهاش اي رواسب. ايوه صح، ده كتير. لان مهما كان الليكويد اللي هو بتاع المواعين مش بينزل بسهوله. ايوه صح. فالبودر بتاعها بيكون احسن، لانه بيتشطف اسرع. الفرق بين الصابون السائل والصابون البودره اللي بيستخدم مع غساله الاطباق، بالظبط، اللي بيبقى عامل شويه زي صابون الغسيل اساسا بتاع الغسيل العادي، بالظبط. بيبقى انت لما تيجي تشطفي الحاجه بتكون احسن. فانت بتطلعيها معقمه جدا وزي الفل، مفيش عليها اي حاجه. فانا حتى قلت ان هي لا تقل اهميه عن غساله الهدوم. أنا شايفة كده، لأن إحنا مهما استعملنا مواعين، سائل المواعين وهو فيه رواسب، ممكن يجيب أمراض كتير. طيب، واحنا بنتكلم في النص كده قلتي انه الست من ثانوي، الام من ثانوي ممكن تبدا تجيب الملايات والفوط والحاجات اللي مش هتروح عليها موضه. في ستات بتعمل كده بس بتجيب كل حاجه، تلاقيها بتجيب طقم الجيلي، وبتجيب الحلال، وبتجيب المفارش، مفرش السرير. ازاي انا نسيت اسالك على مفرش السرير؟ مفرش السرير فظيع. ايه اهميه مفرش السرير؟ فده معانا برضه. والحاجات دي تيجي من ثانوي ولا تيجي من امتى؟ مفرش السرير ده ولا ليه اي اهميه اصلا. انا جبته، هقول لك حاجه، كانت سنه 99، كان ب 1000 جنيه. صدقيني بامانه كان كله هاند ميد، كان كتير جدا يعني. اللي كان بيقبض 1000 جنيه وقتها كان بيبقى من الناس الواو يعني، يا جماعه يعني حاجه كده يعني، كان يعني مش عايزه اقول لك. وبعد كده انا لغايه دلوقتي انا ما اعرفش هو تحت انهي سرير، مش عارفه طريقه اصلا مش عارفه فين، في عند ماما ولا عندي ولا ما فيش. هو شهر، فمالوش اي لازمه خالص. مش هو اللي بيشوك ده اللي بيبقى فيه بالظبط. بالظبط. لا انا كنت جايبه حاجات هاند ميد كده يعني، سيرما وحاجات كده، كانت حد قعد يشتغل فيه 2 3 يعني، ولا ليه اي لازمه. وانا دلوقتي حتى مع بنتي لا، مش هجيب مفرش سرير.